أدينا قدس دنجل مريم أبصرها تيون مسعرفة بيدا هواريات تجنيزا نبز بوتازي أمتيوم أبوتاتنا هواريات أبزي بوتازي كبيرما أدينا قدس دنجل مريم أبز مستقبرت أبسال ساي معلتا لك كان ودا خنجيتنا المدحنا يسوع كريستوس ناب سمايات كتعرقن كلها بخبري بملائكة عجبات خيرن كلها قدس توماس ግን ኣብ ህንድቸ ዝተባሃለ ሃገር ክሰብኽ ጸኒሑ ናብ ሃገሩ ደበና ምለስን ከሎ ቅዱሳን መላእክት ነዴና ቅድስ ድንግል ማርያም ናወዳ ተዓርቅ ስለዘላ ንዓ ሰላም በላ በልዎ መንሱ ድማ ብምሕር ሓርቆት ካብቲ ደበና ክጸድፍ ደለየ ይብል ምክንያቱ ኣቀዲመ ኣነ ናይ ወድኽ ትንሳኤ ዘይራእኹኻ ኩሎም ኣሕዋተይን ሃዋርያት ሕጂ ድማ ናትኪ ትንሳኤን ሞትን ብዘይ ምርኣይ ጉሄን ሓዚነን ኣለኹ እንዳበለ ነዴና ቅድስ ድንግል ማርያም ምስተዛረባ أدينا قدس دنجل مريم دما زودي أي تحزن أي تحرق أي تشبر الصغات رياض الله تنسأ أتهم أحوات كهواريات أي رأيهم سلزي إنك إذا مجنزي إذا كناتين نحوات كنهواريات كيرك أبصرهم إلى أدينا قدس دنجل مريم ن قدس توماس يباتو قدس توماس دما نزل جرزي حزون أب هواريات مسمسة نسو دما كم تنسأت كم ودا دما أبصال ساي معالت خمسة عرقت نسو أبصيروا مالتي سلزي أزي أدينا قدس دنجل مريم تقابيرات كله زنبرت دأمبر أبز جزيزي عسكري نادينا قدس دنجل مريم أبز بوتازي يلن نساكن ودا بسالساي معالتي ناب سمايات عريقة كم توساقي إنه ريو أبزي زلو سئلي أبها قرنا خوينا بتاريخ نسوم عزنبرنا كم تيجي تنان مدحنا إسكوسوس نزري أزلو أعنتكم بوصاني زبلنا نزي ناي تافونيا سئلينا نرزلنا تافونيا أدينا قدس دنجل مريم مس عرفت أبصرها سيون مالتيو أيهوداوي عندما لك أخن ودا تسيعلهم حجر ما قيتالولنا بمبال انتهي نقبرها تباهيلهم حونا نددا تباهيلهم أزي هواريات نام قبر حزوم ما تسكيم ما ندامسون كله دما تافونيا نريسا نات بايتا نمودا حود ما نمقص عالم تاي غبر يبلنا نتي ريسا حزومو ملاخ زي ابير دما نفلت ايدو بسيف غيرو قرصو اب اغرنا يدينا قدس دنجل مريم وديو اسخي بحقي اد املاخي اتخابخي سولده يسوع كريستوس دما املاخ ني امالت جيتا ناي جيتت نغوس ناي نغاوسي بحق انس ود يوسف زي كونه ود املاخ يلو ندينا قدس دنجل مريم اندانا بع مسلمنا ادينا قدس دنجل مريم دما اداو كتملسلون كله انا نري سلازي ادينا قدس دنجل مريم لندن ندقا نعنا نتوم صلاعتا نتوم نعاخنددوا نحاسبو زنبرو مسلمنوا اترهره اتلمن قدس دامو برختان رديئتان يادينا قدس دنجل مريم مسكولاتنا يكون كم توسخ انريو ابز بوتازي بزحات زخونو اغايش ويدما مصاتنياتات ابزي يسالمو ازوم انريوم زلنا اغايش نمعالتي باشحات زقصرو حزبي كابرحق هاجرات مصيوم نابزنا يادينا قدس دنجل مريم مقابر نبرخت يسالمون ندينا قدس دنجل مريم دما ابز خوينم يلمنوا بفلاي اب عامت كلتا غزي اور حطري اب 21 أدينا قدس دنجل مريم زعرفت له كون كله اب نهاسي علت 15 كساب علت 16 زلو علتات እዚ ድማ ببزحي اغايش كابر حق بوتاتات مصيوم نابز بوتازي زنغدولن زسالمولن بوتا እዩ حجي دما نابتي مقابر نادينا قدس دنجل مريم تقبرتلو حزكم كاتي حراي زلنايو ادينا قدس دنجل مريم زي تقبرتلو بوتاي اذا مقابر كم نري زلنا حجي طرحي مالتي أدينا قدس دنجل مريم أبز بوتازيا أبز زلنايا تقابيرا كوان تنبرت نجرجن كان ودا كان جيتنا نمرحنا إسكوسوس أبسال ساي معتي كابز مقابر زي تنسيا لذي نبرخت كوهنا الناجن أبزي بوتازي تسالمنا الخير مالتي
ሕራይ እዚ ዘለናዮ ቦታ ድማ ጌታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ደቀ መዛሙርቱ ሒዙ ዝሓድረሉን ዝውዕለሉን ዝነበረ ቦታ እዩ ከምታ ቀዲምና ዝገለጽናዮ እዚ ቦታ እዚ ርስቲ ናይ ኣዴና ቅድስት ድንግል ማርያም ስለ ዝኾነ ጌታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ድማ ኣብቲ ርስቲ ናይ ወላዲቱ ኣብዚ ቦታ እዚ መፅኡ ኣብዚ በዓቲ እዚ እንታይ ይገብር ነይሩ ይሓድርን ይውዕልን ከም ዝነበረ ከምታ ወንጌላዊ ማቴዎስ ኣብ ምዕራፍ 26 ካብ 36 ዘሎ ቁጽሪ እንተሪእና ጌታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ነቶም ሰለስተ ደቀ መዛሙርቱ ሒዝዎም ካብዚ ቦታ እዚ ናብ ጸሎት ከም ዝኸደ ወይ ድማ ናብቲ ቦታ ርሓቕ ዝበለ ከም ዝኸደ ይነግረና ስለዚ ብሓፈሻ እዚ በዓቲ እዚ ጌታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ንደቀ መዛሙርቱ ሒዙ ዝሓድረሉ ዝነበረ ቦታ እዩ በረኸት ናይ ጌታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ የካፍለና